أزول مرة فلاون زول مرحبا يسوان لكابيلا لوندومينا الساكين. كنت خدمة الكيك بسبوسة gluten free sans gluten. فرميدة تولي ما فيديو يكمل تولي كنت فغد اشكيت وين يتتن sans gluten intéressé قيمة ديوالي امكي تخدم sans gluten. نك خدمة بزاف sans gluten عجل كنزرا الحاجة healthy food وليت تفغد شكيت وتفرميد اتوالي اشو خدمة وكليكات تتوالي خدمة فنجان القهوة يقدر القهوة سوشفاي. اتمنى كون يعجب فيديو ياكي تفرميد توالي امكي خدمة الكيك sans gluten. هنا القبيليه اليوم ندير لكم كيك sans gluten cake. شو حوايج تملالين خاطر نقول تيمقرانين سايغ خدمة 200 خدمة نفس بوذي وخدمة غا في تيكت القيس وفنجان سايغ la vanille سايغ sans gluten اسميس la levure الخميره baking powder سايغ الخند سايغ الخند سايغ وكيد la chapelure اكني غادي نابلي وكين ذا الكيك تخدمه ست شوكولا وكذا الكيك تخدمه س la vanille خدمة فنيد وثنتشينارا قيمن 3 ايام كان ودون شو خدمة صديقتن التوالم وكي صديقت س blender وكي خدمة كان سوفوس سمقولم يسعى ويزير مليح تجي تكا سبع ماذا انبذو همالا ادبدو ادرزق ثملالينا كي قبل الخند اسانو شط الملح puisque تسعو سنيوات ساكي تمقران تخدم غاس المخدمة وذي سفلى انسان ثملالين ارزاقتنت voilà رويختنت déjà blender كي كما العادة ولا ما نسيناش الملح ننساو السكر. ها مينا قبالي نسات السكر هاوليك السكر ندير غير قريب قريب النص وتاني brown sugar voilà والملح تاعي باش ما ننساهاش. اثن نحركها اذا كان يخدم كان يحرك مليح مقال يستخدمت ثورة سارة وذي أكن دنيا سارة كان النفس القيس وفنجان النفس كان بوذي. مثلا كنت بضيع قلمست كان هكا باش يبان بلي النفس كان فنجان سريع. ثاني ملا سالي خدمة النفس ثوا سقيط الشيطة باني نشيطة هكا ثام جيت النفس تاكي اكدنا sans gluten baking powder استخدمه هكا السنات voilà نحركها ثوا ذو غاسترغ كيكا كي la vanille 3 4 5 6 7 8 النظام جاي اسهل نقطة 8 ذا كيف كيف تاكي la vanille يزضع كمليح 2 3 4 5 6 7 8 8 ثوم جاي voilà نحرك دابا على حسب نك ملالينا كي تيمقرانين كي تفض ام بسبوسه. شوفوا كيف خرجت ماشي brown، ماشي يعني فانيلا. صافي، دوك لازم ندير لها شوية تاع شوكولا تاع الغبره، فهمتوا؟ voilà، سانو شوكولا ياكي brown chocolat باش هذه يغال يعني باش تغال تقهويت باش تتنورش، باش ياكلوها الدراري. لازم ديري حاجه. قبل نزيد لها شويه. تحركها bien، تميكسي. اتنا مكتفا التوريكا بانت الشوكولا نيديس ناس الحلوة ولا الشط قراب. voilà، ثورة اترى بسنيوات، اتان سنيواتينو. voilà، تسقما كليكات. شعل الكوشة، خدمة غاس، شعل غاس مليح 89. كاين الساعة كانت 89. الكوشة نتريسيتي. حتى نتفاضي هيك الكوشة طبا. ثورة كنت حما سرغ العسلاكي هو كي vegan العسل هذايا. it's made with vegan، is vegetarian. سرغو كاكا سفلى ماشي خيلان. عسل مخدوم بالفاج، كاين تاع les plantes، كاين واسمو هذا تاع الباج. voilà، vegan one. تاني شوكولا تاني vegan. كل وحده واحد واش حابة دير من الفوق. غاس خدمة خيطلان. voilà، بس هي عندها normalement دارها شي كلشي فاي تنزداريها سكر بزاف. سنرشط اسمي شوكولا سفلى. voilà، تنتاكي dark chocolat، chocolat هذيك الكحله شوية برك باش ندير لها حاجة من الفوق باش تسير على الحاجة السفلى. دوك نجوزو برك هكذا parce que too much sugar، بزاف العسل والشوكولا tout بزاف. وين يدي قيمنا كان الزوزة شوية سفلى، يعني كان كان هادشي تعجب الرش. هكا توالي ثاكي sans gluten cake يتخدم chocolat vegan هكذا، العسل vegan تاني، okay، و ومخدومه بقايا تاع كيك اللي بقالي sans gluten تاني. voilà، sans gluten cake. شوفوا هايل. دوك نقسموه، هاتي تفضلوا اتوهم تاع داخل. voilà، هاك نديفا خفيفان. اتمنى راكم يعجب الكيكه كي وتقير مرة اين ايديو غارن خدمة بثيد الكيك. ثم مرة فلاون سكابيني دي فرانس بني قمنا ميتورا يكودين اثيك تايا كنت جا الخير دربح.